باش تعرف لبنى. علاش قدرك عرفتيها انت؟ عرفتي لبنى الحقيقية ملي وقفت قدامك زعزعاتك، زعزعتك، اقسم بالله الا زعزعتك. رجعتي قد هكا، غير ديك الطلعة اللي طلعتي من الكرسي معايا، ها هكا ديك الطلعة اللي ده. مالك مالك ملي طيرتك الكاسكيط الناظر، مالك مالك. هذيك هي الرجولة بالنسبة لكم نتوما. والله ما رجوله، والله ما رجوله. عرفتو راه طافي الضو، البلاصة اللي محشي فيها طافي الضو، ما قادرش يشعل الضو بحال الناس، وداير نضاضر كحل في الظلمة وكاسكيط وطربوش. هادو هما الرجال بالنسبة لكم. انا بالنسبة لي هادو ماشي رجال. قابلته face à face، شتي داك الرعونه ديالو في اللايفات وداك الشيء والو. البنات اقسم بالله ملي كتقابلوه face à face غير. ورجعت ودرت يديا في الجيب ومشيت حتى لعندو. هو شافني يا البنات هكا يدير هكا، دار ال live، درت له الكاسكيت ها، درت له النظر ها، قلت له الا نسمك راجل خلي ال live ويتفرجوا الناس في شنو غيوقع، ولكن انت ماشي راجل، انت شماته. كون كنت راجل غتخلي ال live وكلشي يتفرج شنو غيوقع. مخبع، قلت له مخبع بحال الفار، علاش ما خرجتيش؟ ياك كنتي كتعاير فيا وكتهزلي اللايفات وكتمنى تلاقاني، هاني هاني كون راجل وضربني، ياك ما كتحملنيش، ما كتكرهني، ما كتخلي ما كتقول فيا بالكذوب، هاني ضربني، انا عطيتك فرصة العمر ضربني. انا كنحترم، انا نحترمك، قلت له ما بغيتكش تحترمني، ما بغيتكش تحترمني كاع، بغيتك هاني فرصة جاتك حتى لهنا يديك ودير اللي بغيتي، ولكن اقسم بالله انا عارفك والله ما تقدر دير شي حاجة.